Action. هيا روح فارس. هيا روحي اكسيون. تحضري. على الضرب. خلاص خلاص خلاص. Voilà هاي حشيشه. على كمل كمل. هاي هلا. وانت ما تهربليش، انت تلفها لي كي تهربلي. لا تما بدلتيني بصاحبي. Purchase your tracks today. اصبر انت راك دير لي كيما حكيم. بالعقل بالعقل بالعقل. حبيت لازم بالعقل. حبيت. الله الله. شكون قال خلاص؟ شكون يا شكون قال خلاص؟ شكون صرادك على بالك يا اخو؟ اصبر حكيم معليش معليش تغلق يا اخو. اصبر اصبر يا اخو. ها يا اخو هاي هاي voilà. اسد. Action action. الله يعطيك الله يعطيك. مازال مازال. انا نروح للدار. انا bye bye. ديري لا لا توزي. معليش تلفك. حشيشه خلويني انا كل يوم. جيب حشيشه خلويني انا. فار. هاي لي كيف؟ معليش درنا play. هاي play. وين الاغنية؟ درت play هنا. انا شعلها. لا تخافش تخاف تخاف لا تخافش تخاف. واضح. ريح ريح تما ريح تما. ما تخافش ما تخافش ما تخافش. عندي صبعي قال لي ما تخافش. يا فارس غلق الباب تاع الاستوديو غلق. يا فرشة وتهوشيني وحبك ما يدوم. ديري مزية غير خطيني شبعت هموم. انتي يا بحر حبة تغرقيني وفيك نعوم. اليوم الصاحب راود جيب الحار معاك يحوس غيري في يدك التعبان. كيفاش الاستوديو عندك؟ زعما راه شي يدخل اقوى صحيت عاد. قلت له جيب بالموس. طيب نحن تورني واي. عادل لا لا راك حشمان يا اخي والله غير sérieux يا اخي. واش محشمان سروال ما عندوش تقول حشمان. لا زعما يتمسكن يتمسكن زعما. لا خلينا نتورني. مهبول. ما انت شوف هذاك الكارو هكذا شوف فيهم لا دير في زوج السلام عليكم خرجوا في غابة حيدر. وكنا تروح ambiance هكذا صح. راح تروح ambiance هكذا. كتبت شويه هكا كونفون نكتبو كاع نكتب راني نكتب. علاش كتبت يا اخي؟ كيفاش علاش كتبت كونكو انا نكتبو. اسمح لي اسمح لي. لا في مات بس. راح تروح ambiance هكذا sérieux. نكتب زعما في l'appel تاع كليب راح تروح هكذا هضر كيما كنت تهضر مع هي. راح تروح شغل making of هادي نربي. تما بدا غني له واش راني كاتب يا اخي. غني الفارس ولا سيسو ولا غني الفارس وهذا ما تخزرش في الكاميرا. هيا اكسيون. جيب حشيشه خلويني انا كل يوم يدوم ديري مزية. راحت راحت راحت. فديو. C'est bon. بصح عطولو كارو شباه. مازال هذا هو. هذا هو. هلا هلا هلا، جبتوها شابة يا خو. ها؟ خلاص انا نخزن فيه ما تشوفش فيه. يا غالي. راكم sérieux يا نخدموا. هلا يا هلا يا غالي. اللي كيديروا خلونا. هلا ليك لا. ايش فيه؟ يا اخو عطيت له يتكيف على بالك انايا، والله عطيت له يتكيف. انت تاني ليك وسؤاله. والله راني قادر نشد يا اخو. يا رشيد يا اخو غدوه الصباح يرحم يمك. هلا وخدتوه هنا شو ديك اللي كده غير نوض غول ولا غير تنوض؟ يا كذاب. عاود نولي له الكذاب، عاود يا الكذاب. تفكر ساندويتش تاع مقبل حما هكذا كيبهدلوك. رخيص. اكسيون. تما دائما ترميز تهدر حتى تخرج يخرج l'ambiance تقول له افتح يا يفتح. يموت على الضحك هذا، الغرق والحراقه والضحك. شفتو يا خويا ثلاثة غير 4 ساعات. ساعة. يا حد. Sophistiqué كيفاش؟